اسمح لي خو، اسمح لي. تاع الصح هذا signature. Tu veux؟ خلاص نلعب تعدل. Merci. Bravo. C'est bon. Merci pour le. Merci, avec plaisir. Espérance ترجي ما لقيتوش دي بليلي اليوم دخل وكهو ان شاء الله عايشوا. ميرسي ديالور ورب ان شاء الله ديما متوفق. شكرا. عايش. محب لبلايلي لدرجة واش تقولنا اليوم على الفرحة تاعك؟ اليوم المنتخب الجزائري انتصر بكل ان شاء الله ديما متوفق وعندنا ملاعبيه من الترجي توغاي وعندي مريول توغاي نتاع l'Espérance، وديما كل partie انا مشيت قبل déplacement l'Algérie تروح بلوزداد فرحان بالمريول نتاع ديلور على الاخر وان شاء الله زينة، ان شاء الله مربوحه ديما. شكرا.